تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الخوت، انا الخوت، الحاج راه مغيز لكم السلعه. السلعة مليح، مليح. تبارك الله، السلعة غليظة مليحة صافيه، شوفوا. هذه الله يوسف، هذه اللي كنقولوا السلعة اللي تجيب لك عدوك واخا. الله يرحم لك الوالدين. الحاج قال لكم 50 ديال حمرة الراس غتشرى براس مالها وغتفرق براس مالها. تشرات ب 50 تباع ب 50. هذا وعد مني انا. انت نموذج ديال الشباب الله يحفظك. اللي ناجح وعنده واحد l'objectif في دماغه. غادي فيه. غادي فيه وغيوصل. مباشرة، هانتوما مباشرة. مباشرة من العصاره. الله يسخر حنا راه الخيمة اللي حطينا فيها رجليها اقليم الغار هما. وهذه المبادرة انا بغيت الناس الحريفيه كاملين يديروها كاملين. خيره هذه. يخصوا كل واحد يخص واحد 100 خروف صغيرة على قد الناس ما يربحش فيها. مباشرة من عند الحاج، يا بسم الله، الله يدخلوا بالرباح. الله يربحهم خويا يوسف. الصحة والراحة اخي ديالي. يوسف، الحاج راه قال لي راه ما تمشيش بلا cadeau. والله ما تمشي بلا cadeau. انا احسن cadeau كندير هو الجلابه. الله يحفظك. صافي. راك محافظ لي على التراث الحاج. هو ضروري. يا بسم الله. وانت راه عندك حاج ديال الكاسكيط، انت هو ال forme ديال الجلابه. ياك. او الجلابه الا ما جاتش معاك انت وراه باغي ما نولي بغا تجي. وباغي نولي سيد الحاج. تولي انت راك سير، بسم الله زيد. اجيو تغداو عندنا. جيو تغداو عندنا، مرحبا بكم. ماشي ضروري تشري الحاج. لا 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 لا. يجي نعم. يتغدى، يشرب بريرين. ويمشي، الله يسهل. الله يسهل. وياكل لويزات. ضروري. كاين الناس كيتصلوا بيا دابا باغيين حواله مساكن صغار ديال 2500 درهم ديال كذا. حنا هذاك مول 2500 درهم اش بغيت تربح معاه؟ انت جاي مسلفه من هنا ومن هنا، اش بغيت تربح معاه؟ تبارك الله تبارك. سير الله يسهل، صافي شوف. مليح. ها هي نمرة. والمليح ولد الحاج. صور صور النمرة. الله يعطيك الصحة. صافي سير، صافي سير، الله يسهل. اقسم بالله العلي العظيم ما غنربح فيها ريال. ويلي ويلي، اسمع، الحاج غيدير 50 ديال حمرة الراس وغادي ما يربحش فيها حتى حاجة براس مال الحاج. براس ماله. باش ما شرات باش ما تبيع. قسمت لك بالله. انا غنجي ليها هذه غنصورها ان شاء الله. قسمت لك بالله ما ندي فيها الساس اليوم. أنا والوالد. وراك طويلة. كنا نصيروا الفيديو. طويلة. انا اللهم بارك، الله يعطيكم الصحة. يعني الاحجام كلها هنايا تبارك الله، وهذا راه تبارك الله راه زين، راه فيه تقليبه زوينة. مازال غتكون السلعة اخويا. اللهم بارك، ومازال زي السلعة سنان الحليب تبارك الله الاخوان. donc هذه هي السلعة ان شاء الله اللي موفر لكم الحاج، السلعة moyenne غليظة ورقيق، اللي خصاتو شي حاجة غادي يوفرها لكم. ثغره جديدة، ثغره جديدة، وما نجيبش لكم انا اللي محطكم، نجيب لكم اللي يتعاون معاكم. السلام عليكم، واش الدراري واش الدريات، معكم ياسير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيان. انا الحمد لله والكسيبه حتى هي بخير، نتمنى حتى نتوما تكونوا مزيانين. وثغره جديدة، ثغره جديدة، وما نجيبش لكم انا اللي محطكم، نجيب لكم اللي يتعاون معاكم. الحاج اليوم قال لي حايب خليني نفك مع الدرويش، ما تحبسنيش اليوم. ان شاء الله اليوم الاخوان غادي نوريكم واحد النقطة اللي تشريو منها الحولي، قريبه لكازا، قريبه المحمدية، قريبه لبن سليمان. جبتكم l'axe تيط من الليل، مرحبا بكم. والسيد الحاج. ومرحبا. وانت كيدير شوية؟ والله الا بخير وعلى وراك خير. عاجبني السيد. والله يجازيك بخير. وكيدير الصحة، كلشي مزيان. والله الا بخير. امور نتمنى ربي احوال يستر. طيبة. والله الا كيداير بخير. انت؟ الحمد لله. انا راه شوف كتسطيني ما تزير راسي. وانت كتعجبني كشاب طموح. شوية. لا لا والله شوف، اقسم بالله العلي العظيم وقلتها لك، تلاقيت معاك قلتها لك، قلتها لك في l'annonce ديال 2025. نعم. انقل بيضاء. انا اللي جيت عندك وقلت لك شوف انت نموذج ديال الشباب الله يحفظك. اللي ناجح وعنده واحد l'objectif في دماغه. غادي فيه. غادي فيه وغيوصل. الحمد لله، وحنا راه من وليداتكم الحاج. بطبيعة الحال. وليدات حتى راه عندك الله يحفظك. نقطة الضعف ديالي انا الوحيدة هي الشباب الناجح. ملي كاين. كيبان لي شي شاب ناجح كنمشي عنده انا، ما يقولهاش الله يرحم لك لي. الوالدين. اقسم والله بالله يتبص. كنمشي عنده انا ونقول جا عندي بلا ما نقول لي قسما ونقول ليه بالله. انت ناجح. الله يعطيك الصحة. باش يزيد نجاح في نجاح. والله يحفظك الله لينا. يبارك فيك اخويا، الله يبارك فيك. الله يحفظك الله يبارك الحاج، فيك. والله يخليك لينا الله بركة. يجازيك بخير. واليوم ان شاء الله راه غنقدموا للمواطنين واحد السلعة فيها الغليظ، فيها ال moyen، وفيها حتى الصغير. وفيها الصغير، يعني مرحبا. اللي جا خاصو مرحبا، يلقى داكشي اللي بغا مرحبا. الحاج. نتمناو ان شاء الله. يعني غادي يلقاو الصغير وال moyen والغليظ ان شاء الله. وغادي ان شاء الله نوفروا لهم كل شيء وغادي نعرفوهم على السلعة مرحبا بهم، كاملة. مرحبا بهم. صور لي معاد نموذج ديال مرحبا، السلعة الغليظة، مرحبا. شوفوا اللهم بارك. مرحبا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. وداك الشيء اللي كنعشق وداك الشيء اللي كنحب. الله يبارك. اللهم بارك، الله يعطيك الصحه. كاع المواصفات كاينه. الله يعطيك الصحه. المقادير كاع كاينه اخويا. ارى لي الاخر اخويا انا، اللهم بارك، تبارك الله. ها ياسير. والحاج. انا مقابل انا ولادي، راه هادو ولادي. ورا. شوف. نعم، فهمتي. مزرعة عائليه. نعم، شغلنا حنا مقابلين ضيوسنا. الله يعطيكم الصحه. الله يبارك فيك. وقلتي لي واحد الحاجة الحاج. نعم. انت كتقول هذا العام براك. ها. وكتوصل الوقيته. والبليه، ونقول لك واحد القضيه. عندي جوج بليات في حياتي كامله. اما هما؟ واحدة غنقدر نقولها. زيد. هي الباين. زيد. والثانية غنقولها حتى هي. زيد. هي الجلالب. الله يعطيك الصحه. صافي، حياتي كلها هادو هما البليات اللي الله عندي. يعطيك الصحة الحاج هانا، اللهم بارك. الله يبارك فيك. وتبارك الله على ولد الحاج، وراك عاجبني. مرحبا. تبارك الله الاخوان على السلعه. شوف، وريني اخويا، تبارك، يلا كي قاد، يلا كي قادتنا يا الاخوان. السلعة ان شاء الله كلها مليحة ومغيزه. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله الخوت. انا الخوت الحاج راه مغيز لكم السلعه. تبارك الله، السلعة غليظة مليحة صافيه، شوفوا. هذه الله يوسف، هذه اللي كنقولوا السلعة اللي تجيب لك عدوك واخا. الله يرحم لك الوالدين. شوف، انا نقول لك واحد الحاجة والحاج، انا راه كنمشي للمزارع كيعيطوا لي الناس، ولا مشيت لقيت السلعة ما تستاهلش راه نريح معاهم، نشرب بالراد ديالاتي ونكبر بهم، ولكن راه ما نصورش. الله يرحم لك الوالدين. انا وجه اعلامي. بطبيعة الحال. تعرفت بالمصداقيه. ما انت خصك بديتي بالمصداقيه، خصك تعيش. الله يرحم الوالدين والله. شوف. شوف، وهذا الشيء باش عايشين حنا. الحمد لله. بالمصداقيه وبالكلمه. الحمد لله. ما نبيعوش لعباد الله، والله ما نغدروا واخا تنطبق السماء على الارض. الحمد لله، وهذا والله الحاجة اللي فيها العيب لا بعناها. الحمد والله لله. الحاجة العيانه لا بعناها. والله شوف، انا باش كما قلت ذاك النهار في واحد الفيديو، العيد ما كيتنساش، الحولي ديال العيد ما كيتنساش. يا اما الا شرا من عندك المليح راه يبقى يقول الله يدعي يرحم العام كله. الوالدين. وإلا ما شراش عندك المليح وصيدتيه راه غيبقى يدعي عليك العام كله. سالينا. شنو كاين؟ تلاقيت معاه ولا واحد النقطه، راه تلاقيت معاه نهار السبت في السوق. خرج السلعة راه شاف مخرج. كاينة. بالجعديه كانت وصلت في الكاميو. والله ما بغيت نبيعها على قبل ال client اللي قلت لها، وقلت لها باش كنبيع بها دابا قل من اللي عطاوني فيها في السوق. كنت سمعت عطاوكم 104 فيها. السوق. ما بغيناش نبيعوها تما باش تجيبوها لل client. ها انت كاع جيب لي الجعدي اللي بعتو دابا. صافي خلي. ها هو، ها انت اخويا ياسر باش ما يعني انسان. ها انت، ها هو، ها هذا هو تلقى بالجعدي 4900. يعني قل من قل من باش عطاونا في السوق، ولكن حنا الغلط عندنا بواحد ال client كيجي عندنا كل عام. يعني ما خصوش يرجع. بطبيعة الحال، ما يجي عندك واحد ضارب عليك تماره ومن العام في رمضان كيتصل بك وتجي تتخليه يمشي، ما يمكنش. لا لا. ما لا. يمكنش، ما تماما. تربحش معاه كاع، ما يمكنش. يعني واخا انا نخلي من الفلوس ما عندناش. ونخليه هو على خاطره. داكشي اللي كاين، شوف. يعني ما خصش بنادم يرجع شوف، الحاج. واحد القضية خصو يعرفوها الناس اللي كيعرفوا، راه عارفين la plupart ديال اللي كيتعاملوا معايا كيعرفوها. حنا واخدين الحرفة ك plaisir، يعني عندنا كولاعة. voilà، كولاعه. ولادي خدامين الحمد لله، كل واحد عنده خدمته، ولكن ملي كيجي العيد كلشي كنلوحوه. والجلابيه. نعم. الله يعطيك الصحه. صافي، كلشي كنلوحوه كنتبعوا الحولي. الله يعطيك الصحة الحاج، ما عندي ما نقول. الله اول حاجة يبارك فيك. غادي نبداو بها الفيديو الحاج هي فين جيتو بالضبط؟ جينا خويا قراب للسوق الاسبوعي ديال السبت. تيط من الليل. تيط من الليل، بعد منه بواحد 300 متر. يعني نديروا واحد الحاجة نعم أسيدي. باش نقربوا الناس شوية من البلاصه. يوصلوا للسوق ديال السبيت تيط من الليل ويعيطوا ليك. صافي، داكشي اللي كاين، حنا كنخرجوا نجيبوهم. الله يرحم وحتى اللي بغى يجي عندنا في المكان اللي كنا فيه قديم، وال client اللي كيعاوننا اللي كيعرفونا في المكان القديم، حنا دايرين transport من تما، اللي جا تما الاكدال يجي نجي، راه كاين ال transport. تما. هزوا من تما يجيبوا. نعم. نتوكلوا على الله. بسم الله سيدي. وغادي نبداو بالنميرات. سير. ها هما التواصل مع الحاج. امين مؤمن وشعيب مؤمن وعبد الرحمن المؤمن. وندخلوا ان شاء الله للمزرعه، توكلوا على الله. سير. تعالوا الاخوان. donc هذه هي السلعة ان شاء الله اللي موفر لكم الحاج، السلعة moyenne غليظة ورقيق، اللي خصاتو شي حاجة غادي يوفرها لكم. ارى لي هذا نيت. وشوفي حيد. هذاك الناس اللي غاديين يبغيو السلعة مختلفه، يعني الاحجام كلها كاينه هنايا. هانا، اللهم بارك، الله يعطيكم الصحه. يعني الاحجام كلها هنايا، تبارك الله. شد لي معاد، شد. زيد. الله يبارك. وهذا راه تبارك الله راه زين، راه فيه تقليبه زوينه. مازال غتكون السلعة اخويا. اللهم بارك، ومازال زي السلعة سنان الحليب، تبارك الله الاخوان. Donc هنايا غتلقى كاع داك الشيء اللي غادي يخصك، ماشي بالضرورة شتي الحاج صور لك الغليظ خاصك تشري الغليظ. لا لا لا، يعني جميع الاحجام الحاج، جميع الاجناس. يعني اللي عجباتو شي حاجة راه غيقضي فيها الغرض. فيها الغرض. الله يرحم لك حنا الوالدين. كنتعاملوا مع جميع جميع الشرائح ديال المجتمع. يعني اللي بغى الرقيق كاين رقيق، اللي بغى الغليظ كاين الغليظ. الله يرحم لك الوالدين. وهذا الشيء اللي عجبني صراحة هو شفت كل شيء، كل شيء كاين، يعني كل شيء كاين. دابا الاشكال هو بعض المرات كتصور في شي بلاصة كيكون عندهم غير الغليظ. لا لا لا، كيمشيو الناس كيلقاو غير الغليظ الحاج. ها البجعديه ها هي، تبارك الله. والبجعديه هي راه مليحة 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 مليحة. وانا نقول لك واحد الحاجة الحاج، كتجيني زينة ومليحه حتى في زينة زينة ماكلتها. حتى في ماكلتها. تبارك. احلي. كيفاش؟ ما يعيطش ياك. يعني جميع الناس اللي غيبغيو كاينين. حمرة الراس، حمرة الراس. الله يعطيك الصحة. انا واحد المبادرة من عندي انا. اييه. انا عهدت راسي بانني غنجيب واحد 50 صغيرة. اييه. اقسم بالله العلي العظيم ما غنربح فيها ريال. ويلي ويلي، اسمع الحاج غيدير 50 ديال حمرة الراس وغادي ما يربحش فيها حتى حاجة، براس مالها الحاج، براس مالها باش ما شراتش باش ما تبيع. قسمت لك بالله انا غنجي ليها هذه غنصورها ان شاء الله. قسمت لك بالله ما ندي فيها السانس البيض. واش بغيت؟ الناس اللي معاك. انا كنقول لكم الثغرات، كنجيب لكم الثغرات. صايرها علينا، صايرها علينا، وراه خير كثير هذا. نعم. كلشي على حسابنا. الله يعطيك الصحة. انا ولادي باغي يديو هذا الاجر هذا. يعني شريتيها ب 50 تبيعها ب 50. غندير الا تلاقيت انا وياك في السوق غتحضر المشرى ديالها. عيط ليا صافي. انا غنمشي. غتمشي معايا. غنوثق لكم شحال شراها الحاج. نعم. شحال غيبيع اي حاج. نعم. Donc ان شاء الله وغتشوفوا الامور. يعني قال لكم حتى الماكلة ما غاديش والو. Transport ما يتحسبش والخدامه ما يتحسبوش. وباش جات هذيك السلعة راه كتكون ناقصه بواحد 14000 ولا 10000. عاود لي هادشي اللي قلتي. قلت لك هذه المبادرة اللي بغينا نديرو حنا والحاج الوالد ديالنا، هاد السلعة ان شاء الله اللي غنجيبو غنبيعوها براس مالها والصير ديالها كامل على حسابنا، العلف الفصه كلشي على حسابنا، الخدامة الليل كلشي يعني بهاد العبارة تشرات ب 50 ولا ب 60 غتباع بهذا الثمن. ولا تشرات ب 50 وهي 50 pièces ياسر تراك حريفي وعارف غتكون ناقصه فيها واحد 10000. الا جيتي تفردها للمواطن وهذه غتكون واصله لواحد 60 ولا 58. حنا غنوفروها لكم هذيك 10000 ديالكم. هو خير كثير، خير كثير على حسابنا، هادشي اللي نقدروا نتعاونوا به. والله يعطيك الصحة. حنا خويا سير عارف ياسر تنخدموا كذا. انا شفت مع عمو العين انا راه عارف. ما يمكنش غنتعاونوا مع الناس كاملين اللي كي وما لقاش عندنا وما كيعرفش يشري وما لقاش داكشي اللي بغى عندنا. وتجمعوا 6 ولا 7 ولا 8. تمشي معاهم الحاج؟ انا نمشي معاهم. نديوهم والمازوط على حسابنا. نمشي معاهم انا نشريو لهم المشرى ديال الحريفيه. حنا هادشي راه ولاعه والله تنشري لهم. انا كنقول لك الحاج خلي الدراري خدامين. انا نمشي معاهم واشتري لكم الحاج. الله يعطيك الصحة الحاج. اللي سالوني هو ما عندي ما نقول. نعم. بغينا نشوف والله حتى الحاج ناضي. حنا بغينا نديرو الشهير ديال هذا الشهير هذا ونكونوا بدينا. ما بقاش عندنا. انا بالنسبة لي انا اش باقي لي من الوقت؟ انا خصني نقلب باش نلقى الله عز وجل. تماما. اما الفلوس خدمنا. ودابا الحاج كنلاحظوا واحد الحاجة. نعم. هي كاينين واحد الشريحة من البشر باغيين غير يخلعوا الناس. لا لا شوف وما غاديش تعيدوا. اول حاجة غيفرق قال لك 50 براس ماله. وشوف هذوك اللي كيقول لك خليه حقه ويبعبع ولا ينظم، هما اللي غيب في الاخر قال العيد هما اللي غيبقاو يبعبعوا. قسما بالله هما اللي غيبقاو يبعبعوا. وريني شي عام بقى شي درويش بلا عيد. شوف لان الله عز وجل هاد السنة اللي نزل لينا كل ما بغاهاش تكون ما غينزلهاش. تماما. والانسان يجي حتى للشعائر وخصو يستوبي، ما يدخلش، ما يحللش اللي حرم الله وما يحرمش اللي حلل الله. تماما. ما ندويش بشي حاجة اللي نزل الله عز وجل. تماما. عندك عيد، ما عندكش ما تعيدش. كاين ربي عطاك رخصه. Voilà عطاك رخصه. الله عز وجل يحب ان تستثمر رخصه. تماما. عطاك الله واحد الرخصة احترمها. قال لك ما تعيدش ما تعيدش وربي شوف غيسلك ناس اخرين اللي غيجيو يعيدوا. تماما تماما تماما. غير واحد النصيحة لوجه الله، واحد النصيحة بغيت ننصحها. الناس اللي كتبغي تعطي مثلا بغيت تصدق في هاد العيد هذا، voilà يصدقوا على الناس اللي كيعرفوا، لان الوقت كيستاهلوا. علاش كنقول لك اللي كيعرفوا؟ مادام كتعرفوا بانه ما عندوش. كاينه ما يمكنش واحد عندك في la famille وتمشي تعطي لواحد اخر. Voilà وعند شكون غيعرفوا ولا ما عرفتيش انت؟ كاينه شكون غيعرفوا ما عندوش الا ما عرفتيش انت؟ تماما. وجارك شكون غيعرفوا ما عندوش الا ما عرفتيش انت؟ تماما. واش تخلي اللي حداك وواحد من دمك. وفاميلتك وتمشي تقلب على واحد متصل بالتليفون، ما يمكنش. كاينه. ما يمكنش. كاينه. الا بغيتي تصدق صدق، وراه المقربين صدقه. أولى. صدقه في المقربين اولى، الله يرحم باش تمشي الوالدين. اي حاجة تمشي لبلاصتها. ما عندي ما نقول. هادشي. الله يعطيك الصحة اللهم الحاج. آمين. ورا ليا الولاعه دابا، جر ليا اخويا. جر، جر. جر أخويا، جر. ورا ليا الولاعه. وانت اخويا سير، حنا راه بايعين السلعة يلاه بدينا. الحمد. وشوفوا الحاج، واش الحاج ساهلو والحاج راه خدام، الله يسهل عليه. donc هانتوما الاخوان، السلعة اللي تباعت راها كتعزل هنايا، يعني ما كتبقاش هنايا بنادم يقلب فيها بنادم. تاكل الحمد لله. مرتاحة بخير وعلى خير، امورها مزيانه هنايا. وهنايا السلعة اللي مازال ما مبيوعاش. جر لي اخويا، جر لي شي مليح نولعوا الناس، جر لي. الله يبارك وتبارك الله، السلعة كلها زينة ما نكذبوا عليك. علقتم الفوق غيكونوا تبارك واقفين الله. لحوم. تبارك الله، وانا راك عارفني اخويا نموت على المليح، انا اخويا انا كنموت على المليح. عشاق. عشاق وكيموت على المليح. انا راه الحاولي باش ما كان نشري. راك عارف يا خويا ياسر راه ماشي. الحمد لله. والله الا انا شفتهم هنا. كنبغي نوجه لا، واحد بديت شفتهم هنا. التحية لهذا السيد، الله يحفظك. حيت هذا الشيء قسما بالله ما شعل. ساهل. حنا راه ما كاين نكذبش جوج عليك، وحدة هذا. راه عشرة الناس و ما حيتك العسه ما حيتك توكل. حنا دابا والحسنة ما حس الناس، الوقت ما كيبقاش لك. وهذا السيد جيبوا لي باقي الجميلة من باش الطوموبيل، كتشوف الله jeune عليكم. باقي الدراري. صغير والحمد جيبوا لي لله الجميلة تبارك من الله، يعني الطوموبيل. بنادم ابو وحدي بنادم. مازال دابا راه كاين ولد خالتي راه هو السيري الصور. والله الا بجوج وباز لكم، وعاد تا هو كنبغي نوجهوا ليه تحية اللي كيصور أجيهم، فينا. أجيهم. رجوله، وهذا الشيء راه والله ما يقد عليها بحال ولد الفحل. الله لا ما هذا الشيء ماشي ساهل. والله ما ساهل. وتحية للكسابه اللي كيسهروا على هذه السلعة والناس الحريفيه تا هما، راه حيت التجارة حلال الله سبحانه وتعالى. كاين واحد الناس دابا كيحاربوا في الناس اللي كتاجر، الناس اللي تتاجر راه تتجيب اخويا راه القرطاس اخويا، راه تيخرجوا فلوس وعلى عين الله، يقدر يخسر يقدر يربح، هذا هو اللي كاين. واللي داش الغلم راه تجيبها الغلم. سالينا. ودابا باش نشرحوا واحد النقطة، مرحبا. اقسم لك بجلال الله وهادشي لا ما خاصوش يتقال. ملي جيت نحسب شي حاجة قليله، وتفضل تمشي تشري appartement وتكريها وتشد كريها وبالك هاني، لا ريحه خامسة ولا عادم. مرحبا بك. انا ما بقيناش سالي ولا. مرحبا بك صاحبي، اش بغيتي؟ قال لي بلاتي صبروا عليا نحسنوا، قلت لي فينا نحسن. حاولي لا هنا زيد. والله بصح كتحاسب معاه. والله ما نتحاسب معاها بالرب. هي لا راه هي راه شوف، هي راه تقليد، هي راه تعطيها تبقى تعطيها تهلا فيها، راه تهلا فيك. غنم راه شريفه كاينه، راه تحيد عليها الماكلة نهار ترجع لك شهر الله. والله العظيم. والله واش تحيد لها الماكلة نهار. دابا ما بقاتش وقيته ديال الرجوع. والو والو. شي دابا نقول لك واحد الكلمة، راه على قبل احنا على قبل الناس ما كنبغيوش بعض المرات نخسروا ليهم وداك الشيء. اما هي الغنم لا. هذه غيعرفها ياسر. قول لي شي دابا الغنم ملي كتبقى بحال هذه دابا اللي ما مبيوعاش يبقى غادي. نخرج عليها واعر عليها. والله الا خاصها حتى 4 المرات، 4 3 المرات كتبقى الاخرى راه كترتاح وتبقى مرايحه. وهذه كتبقى مسكينه. هذه الاخرى راه ما زايدة في الزيادة. كتاكل. وهذه راه خاصها تبقى تعطيها باش تشد الريش، المرة اللي كتدخل كتعطيها واحد 3 ايام باش مريم. تريكيبيري. عاد كتبدا مريم. عاوتاني كاينه. ولكن ما كتبقاش تخسر البنادم، خاصك تعطيه خاطره. وانا تخيل معايا انا دابا الناس شاري من عندي الحولي وكيقولوا لي يا سير صور لينا، كتبرزطني ديك صور لينا. الله يرحم لك الوالدين. كيجي بعض المرات كتكون البهيم جالسة، والله الا انا تنحشم من ديك البهيم نوضها نقدر كاع. الا كان هو حريفي راه غادي يفهم الفيلم، ما كانش حريفي غيقدر ما غي. بعد خطره البهيم تنوض. ولكن ملي كتكون انت قاصد كنقولوا قاصد المشرى باين، ملي ما تكونش قاصد المشرى عندك واش بالك البهيم مريحه وداك الشيء ما تسخسخهاش، خليها حتى هي راه حتى هي راه تقليد، وهذا التقليد هذا راه كيبقى علينا. عرفتي علاش؟ حيت لا بقات هاد الغنم كتجارى وداك الشيء راه لا تقاس دابا بحال ما كدا، انا تقاس ليا حولي وشاري عندي مولاه، شاري عندي مولاه راه انا اللي غنخلفو. وماشي كنقول لك انا يا غنخلفو، راه خليفة على الله. انا هذه تجربه في 2024 غنجيب دابا ويقدر مولاه يشوفها من هنا ويتفكر. في 2024 كدير مع الناس يومين قبل العيد واحد الحولي قاعد حتى ليلة العيد، صباح ميت الله ليلة العيد، ومن الزهر انا بقى عندي voyage ليلة العيد جيت حطيته مولاه. فاش قلت لك كنوض مع 7 الصباح كنصوني ليه كنقول ليه جي راه انت راه الحولي مات، بهذيك الخلعة بهذيك الدهشة اللي ناض تكربات شزقت هو مهرس. يا ربي السلامة. مني جا السيد مخلوع ديك الشيء شوف ما كاين ما تخاف. جبت فاياج ديال الفحله كان عندي والله الا عطيته حولي مرشوم premier وعوضته به. باش تخليه على خاطرو. وانت دابا جيت اخويا ياسر، حنا يلاه تقريبا يلاه بدينا. بخير لاباس عليك. راك شري السلعة تبارك الله راه مبيوعه مبيوعه السلعة مرحبا. ومازال كاين السلعة. فهمتي. وانت راه قلتي لي قلت لك واحد الحاجة، قلت لك انا دابا راه كنتسنى غير عاوتاني كتوحمي. وي، معاك كبير هذا، زيدي غير. عاوتاني تنفس لي السلعة. زيدي زيدي زيدي. كاين وشوف قال لك ناس راه كاين اللي الناس اللي كتجي كتقول لك اشوف انا راك عارف العين ديالي قدي وصاحبي. وكاين اللي هو كيجي كيبغي يقارن. السيدة مسكينه ما كتوحم جات الرفيسه. الله اكبر ومرحبا بها. واه الحاج راه داير لكم الرفيسه اليوم، مرحبا بكم وتبارك الله على الحاج. وكي داير الحاج؟ كلشي مزيان؟ كي دايرة الصحة؟ كلشي بخير. وجيتوا الحولي مرحبا بكم. جا الرفيسه دابا، جا الرفيسه. جا الرفيسه. نعم. مرحبا بكم. حولي شوف الرفيسه ما عندها حتى علاقة بالبيع ديال الحولي. وانت دابا اش قلتي لهم الفيديو؟ لوجه الله تعالى. وانت اش قلتي لهم الفيديو؟ ما تجيوش تشريو، جيو كلوا الرفيسه. صافي هادشي اللي كاين. وانت دابا الحاج كل سيمانه هكا؟ كلها. الاربعاء. ماشي غير في ماشي غير في سميتو. ديما. ديما الافطار ديال رمضان ان شاء الله ديما كيكون. رمضان كنخدموا بوحدي الافطار يوميا. عندي الكراج. انا راه كنقول لك انا راه باغي نولي بحالك. مرحبا بك والله الا مرحبا بك. شوف نقول واحد القضية، والله كنخدم راسي. الله يعطيك الصحة. ما كاينش المشكل الدنيا هانيه والله الا الفطور ديال رمضان دوزنا فيه 27 يوم يوميا. والحمد لله. وشوف احنا ملي كنفرحوا ملي كنلقاو عندنا كسابه بحال هكا. الحمد لله الحمد لله. راه خير كثير هذا. الحمد لله. كساب يصبر مع المواطن وهادي والنشاط واللعب والضحك وهادي راه كتبقى ولاعه. ولاعه. كاين اللي كتوصل الوقيته انا والوالد اي عطينا اخويا عطينا هرسنا دير l'assurance الحاج. العيد ما فيهاش العيد ما فيهاش l'assurance عندنا. والله يعطيك الصحة الله يسهل الامور. انا والوالد وراك طويلة كنبان قصير الفيديو. واسمعني دابا انا والوالد موالفين كنشريو. انا الوالد رحماني راك عارف المركز ديال البهيمة. ولا كنت فيه البارح. ولا كنت فيه البارح. كتوصل علينا الوقيته ديال العيد كنبداو ب 15 يوم وحنا كنقلبوا ماشي حيت ما لقيناش الحولي، حنا الحولي اللي بغيناه. هذه النقطة هذه هي اللي قلتها لي ياسين. والله باش بدا هي باش بديت. حنا كنشريو هذا شنو نجيبوا الحولي ونديروا راسنا ما عجبناش. ونمشيو ثاني ونديروا راسنا ما عجبناش. سعيد هذه سعيد سعيد راه قلتها لي في السلام عليكم بخير. حنا راه بدينا غير ولاعه كنا سالي العيد لا نديروا الواد الكواره نمشيو لهاد الكوري نجيبوا الحولي ويجي ماشي نشريو ونخليو ونجيبوه معانا ويبقى في الدار. ملي كيبقى في الدار كنبقاو نشوفوا فيه كيولي ما كيعجبناش نشدو نبيعوه. نوض هذا نجيبو واحد يعني بنادم نوضو. 2009 كانت عندي 13 عام. 2009 كانت عندي 13 عام جاب لي الوالد 40 حولي. زيد الله يعطيك الصحة. من 13 عام بعتها من تم شعيب بعتها من تم ومن تم بدات المسيرة كنبيعوا من تم بقينا حتى لحد يعني راه جينا من 2009 لدابا راه واقيلا 17 عام. تبارك الله 17. وعندي حتى الاحجام ديال والحبيب واحد 200. الله يبارك. جر ليا راه السلعة راه ماشي راه هات لي هادشي راه الصور في الصلاح راه ما كاينش. تبارك الله. لا والله ما يسلم. تبارك الله تبارك الله. الله يعطيك الصحة. المليحه ولد الحاجة الله يعطيك الصحة. او المليح كلشي كيبغيه اخويا. الله يسهل عليك. المليح كيبغيه كلشي اخويا ما نكذبوا على الله. هادو شنو الباقي ولا سداسي؟ تبارك الله تبارك الله. سير الله يسهل صافي. شوف ها هي انا المليحه ولد الحاجة. صور الله يعطيك الصحة. صافي سير الله يسهل. والله تفهم صافي تعب مليح السلعة باينة اخويا. خذ النمرة خذ النمرة. ها هي خذ. لا خذ النمرة. وهذا لا بغيتي بحال راه يقول لك جملين. 0372 ها هي 022 4 من هذيك. وخاصو النعشه ديالو. الحاج قال لكم 50 ديال حمرة الراس غتشرى براس مالها وغتفرق براس مالها. شرات ب 50 تباع ب 50. هذا وعد مني انا. هذه فكرة تاوت فيها انا وولادي وقررنا باش نديروها. والصير ديالها ما غيتحسبش. والصير ديالها ما غيتحسبش. نعم. كيفاش plan؟ الصير ديالها ما غيتحسبش. بمعنى مشيتي للسوق وشريتيها ب 50 شحال تبيع؟ 50. انت اللي جبتيها ب 50 غتشري تكري لها فاياج ب 60000 غتجيبها ب 3000 درهم فاياج كيتكرا ياك. غتجيبها انت اللي جبتي غير 60 حولي ولا 70 حولي غتاكل عليك الا ما كلات 70000 فرانك في النهار. كاينه نديرو حنا خمسة هذاك الشيء كامل free free ما يخسروا فيه حتى شي حاجة ديال الله ديال الله. واللي يزيد اللي غيكون مقصح غنحيدو غنقراطيو من عندي. واو واو. ولكن راه مخلوفه. ويلي. مخلوفه. وهذه هي اللي غتوقع اصلا. نعم. donc ملي كتكون الامور لوجه الله تعالى راه ربي كيبارك فيها وكتمشي مزيان والامور كدوز مزيان. حيت كاينين الدراوش، الله كاينين اللي على قدهم، الله يحسن العون، الله يحسن العون، الله يحسن. لا حتى واحد ما كره. كاينين الناس كيتصلوا بيا دابا باغيين حواله مساكن صغار ديال 2500 درهم ديال كذا. حنا هذاك مول 2500 درهم اش بغيت تربح معاه انت؟ جاي مسلفه من هنا ومن هنا، اش بغيت تربح معاه؟ وإلا ربحتي معاه خصو يبقى فك. ما شنو واش ربح معاه؟ علاش؟ اللهم فضحو وخليه. انا ما غنصبر انت. ما غنصبر والو. علاش؟ ما فيها حتى شي مجهود. غنمشيو ونقضيو الغرض وغنجيو. راه اللي ما بغاش. شوف راه اللي ما بغاش راه ما فيها والو. غنهزو الطوموبيل غنمشيو غنقضيو الغرض نشارجيو وغنجيبوها. اللي جا بغا يحاول غيجرب ويخلصو براس مالو غيمشي. كاينه هادشي اللي كاين. وهاد المبادرة انا بغيت الناس الحريفيه كاملين يديروها كاملين. خيره هاد. يخصو كل واحد يخص واحد 100 خروف صغيرة على قد الناس ما يربحش فيها. الله يعطيك الصحة. ربي غيعاودو بحاجة اخرى. الله يعطيك الصحة. مع اللي بغى الغليظ ها هو موجود، واللي على قدو راه ما يمكنش حنا نربحوا مع واحد محال مخلص حتى الكرا هذا الشهر. الله يرحم لك الوالدين. الله يسهل. ما تقدرش. ودابا الكوتي، مرحبا بكم تغداو معنا الاخوان. الحاج. نعم حبيبي. كلفتي راس. لا والله ما كاين شي حاجة. شوفوا كان والله ما كاينه حاجة. قلتي لي كل الاربعاء بحال هكا. كل الاربعاء بحال هكا. بالعيد ولا بلا عيد؟ بعيد. لا الدار معروفة، سول في الدار يقولوا لك. الله يعطيك الصحة. donc الاخوان اليوم راهم مغدين عند الحاج وقال لكم بلا ما تشريو الحولي، اجيو تغداو عندنا. جيو تغداو عندنا، مرحبا بكم. ماشي ضروري تشري الحاج. لا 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 لا, لا. يجي يتغدى يشرب بريرين ويمشي. الله يسهل. الله يسهل وياكل لويزات. ضروري. ويجيب الحاجة. يجيب الحاجة هو ضروري. هو الحاجة راه هي كلشي. كلشي. انا راه اليوم اللي عنده موجبه معاه مرحبا به. مرحبا بكم. واللي ما عندوش الله يرحمه والله يصبرهم. يا ربي امين. محمد سمحوا لينا اللي قدر تجي مرحبا بها. جات واحد السيدة كي بلا ما تشدها. مرحبا على الراس والعين. دابا غادي الا جات هي وباها غادي نتغداو ونكملوا التوليعه الحاج. مرحبا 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 بكم. يلا الخوت يلا مرحبا زيدوا. غادي تغدى مرحبا مباشرة. ها انتم مباشرة من العصاره. الله يسخر. حنا راه الخيمة اللي حاطينا فيها رجليها يقليو هما تبارك الله راه عندهم كليانهم وحنا عندنا اللمسة ديالنا. انتم الاخوان هذا راه تباع. الله يسخر الامور، امور راه مضبوطة. سير الله يسخر حبيبي. انا الامور صافي خليك خليك. الحاج راه مضبوطة، البيع راه خدام، الله يسهل الامور تبارك الله. خير مولانا، خير مولانا تبارك الله. انتم الخوت فين الشعيب؟ حنا راه تسالينا الفيديو والسلعه غاده. الله يبارك. كاين ولدي ما عندي ما نقول. شاد دوك العشرة، شاد دوك العشرة الكبار. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الله يبارك الله يبارك. عجل هذا اخويا. اتني حاملك انا خدمت جيت. خير مولانا الله يبارك. ديال بن كنديروها ما عندي ما سخونة شوية. مباشرة من عند الحاج. يا بسم الله. الله يدخلوا بالرباح. الله يرفعهم خويا يوسف. الصحة والراحة اخي ديالي. يوسف تيجي المليح اخويا. الحاج مصطفى وسعاد مومن. والله يلا دخل اخويا دخل. الحاج راه قال لي راه ما تمشيش بلا cadeau. والله ما تمشي بلا cadeau. انا احسن cadeau كندير هو الجلابه. الله يحفظك. صافي وراك محافظ لي على التراث الحاج. هو ضروري. وانت راه عندك حاج ديال الكاسكيط انت هو الفورمة ديال الجلابه. ياك هو الجلابه الا ما جاتش معاك انت وراه باغي نولي بغا تجي وباغي نولي سيد الحاج. تولي انت راك سير. بسم الله زيد. بسم الله. وغتجي قد قد زعما. والله تجي قد والله تجي. هذه اللي غنلبس في العيد. نحلف ليك انا. يا ربي. سير. المخزاني هذا يا وليدي. المخزاني هذا يا وليدي. سير. ما عندي ما نقول. والحاج راه تبرع علينا. الله يخلصك اودي. تستاهل اودي تستاهل تستاهل تستاهل. الله يحفظك. شكرا بزاف. وخاصنا نتلاقاو نهار ان شاء الله. مرحبا. نصليو مجموعين. والله اذا نديرها معاك. الله يسخر الامور والله يجمعنا في شي سويعه زينة ان شاء الله. ناضيه.